بسم الله الرحمن الرحيم. يا نبيل يا دليل هو الملك القدوس، يا معيد يا مبيد هو الملك القدوس، يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس، يا بعيد يا قريب هو الملك القدوس، يا عالم يا حاكم هو الملك القدوس، يا حنان يا منان هو الملك القدوس، يا منيع يا سميع هو الملك القدوس، يا وكيل يا كفيل هو الملك القدوس، يا جليل يا جميل هو الملك القدوس، يا طاهر يا مطهر هو الملك القدوس. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد يقض عني ديني يا كريم. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. يا نبيل يا دليل هو الملك القدوس، يا معيد يا مبيد هو الملك القدوس، يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس، يا بعيد يا قريب هو الملك القدوس، يا عالم يا حاكم هو الملك القدوس، يا حنان يا منان هو الملك القدوس، يا منيع يا سميع هو الملك القدوس، يا وكيل يا كفيل هو الملك القدوس، يا جليل يا جميل هو الملك القدوس، يا طاهر يا مطهر هو الملك القدوس. لا إله إلا الله محمد رسول الله،
لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. يا نبيل يا دليل هو الملك القدوس. يا معيد يا مبيد هو الملك القدوس. يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس. يا بعيد يا قريب هو الملك القدوس. يا عالم يا حاكم هو الملك القدوس. يا حنان يا منان هو الملك القدوس. يا منيع يا سميع هو الملك القدوس. يا وكيل يا كفيل هو الملك القدوس. يا جليل يا جميل هو الملك القدوس. يا طاهر يا مطهر هو الملك القدوس. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد يقض عني ديني يا كريم اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة يا نبيل يا دليل هو الملك القدوس يا معيد يا مبيد هو الملك القدوس يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس يا بعيد يا قريب هو الملك القدوس يا عالم يا حاكم هو الملك القدوس يا حنان يا منان هو الملك القدوس يا منيع يا سميع هو الملك القدوس يا وكيل يا كفيل هو الملك القدوس يا جليل يا جميل هو الملك القدوس يا طاهر يا مطهر هو الملك القدوس لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله